الشامي انا حاسه ما بيطبخ. حاسه ما هيك بيطبخ. ايوه. يلا هيك رد. هو بلشنا. مثل التوت الشامي طيب. يا ربي. برني قلبك. لا بلع، على فكرة ممكن فاجئك. بس إني فعلا. على طب ليه ما فكرة بتفاجئه؟ طالما انت بدك تفاجئه ليه ما بتروح تفاجئه؟ الشاميات يعني الاكل الشامي هو طيب. اكيد. طب شوف مشهور انطوان، كمان. بدنا هالاختبار والحلا. منك، انا بدي اعرف اذا عم بيطبخ او لا. هلا ما بنعمل في له حدا اختبار. يساعدني على هالقصة غيرك. في مجال نتوجه نشوف اذا في يطبخ او لا؟ نتوجه. هلا هون كنت ايه اكيد. إيه، شو شيء على السريع، اسهل شيء بيضة. طيب يلا موافق. يلا. هلا البيضة بدك تشوف بتحبها مشوية، بس ثواني نتفق اتفاق. مقلية، لا نتفق اتفاق. مسلوقة، نيه. اذا طلعت انا بعرف اطبخ تعطيني وصفه الكبه. بخاطرك يعطيك اياها تكرم، ما انت على الجديد. حبيت. يلا تفضلوا. تفضل. يلا. تفضلوا على ال counter. زقفه كثير كبيرة لهم. طيب تفضل. هلا تفضل. مثل ما انتم شايفين شيف انطوان والشامي. هلا شو بتحب البيض؟ مقلي، اومليت، مسلوق، شو انت شو بتحب؟ مقلي على قديمة. مقلي على قديمة ما هو بقول لك. عيون يعني. يا عيني. كيف يعني مقلي على قديمة؟ مقلي على قديمة. على قديمة يعني بحب عيون. انا فيني اكسر لك البيضات اذا بدك. انا شو جايبك انا؟ ما انا ما بعرف كسر بيض. شامي اكيد يلا. لما بتكون عم تطبخ بتدندن، تسلم لي. ايه والله. بنحط إيه، شو قليل من بتدندن؟ الزيت. خلي الشيف يعلمك من القلب. يلا. ما بنكتر زيت كم بيضة بدك مشان ما على ننصح. هاي بتاخذ ثلاثة. انت عادة بالترويقة قديش كم بيضة بتاكل؟ انا يعني مالي اكيل مر، ثلاث بيضات بس. ما ثلاثة، ما انا عرفت. 100%. إيه، مثل ما قلت اروع. طيب يلا. يعني لا انا بصيب دغري. ثواني. بس خليه يحمى شوي. طب كسرهم، بحرك لك اياهم لا بدنا اياه عيون. ما okay. قلت عيون. ليك ليك فايت ليه أنا حسيت مقرب. الشامي طيب توتر؟ عندي لا، احساس لا، الشامي بتعرف شو؟ توتر. حاسة إنه ما حنعمل قلبي العيون. باكل شي ما عدا حركهم بالشوكة، الأومليت. خليهم اومليت. يلا حرك. يلا. يلا كسرة البيض حيبين. لا لا لا، شو شيف شو؟ لا شاطر شاطر. شاطر. لا تعتلوا هم. ها تاني. يلا يا انعكست حنشيله. الآية، الشباب عم يطبخوا والبنات قاعدين. اي قاعدين طبعا شايف. بتجيبوا لنا هاي الاكل آخر please أيام لعنا. زمان. بتجيبوا لنا الاكل لعنا بس تخلصوا. شو هيك قد ايه أطيب. خلصتوا البيض؟ عندنا برامج تانية بس. يلا. عندنا برامج تانية شيف، ما فيك عندك برامج بدك البيض عم بتوزعوه هيك. شو خبي بيضك الاسود ليومك الابيض ابيض شو يعني؟ عرفني؟ هات لنغني لنا شو غنية انا وياه، بكون سخنت المقلاية. شو بتحب تغني؟ يلا يلا شو سمعنا طالع على سوا. بالك انت؟ تبقى ميل تبقى اسأل مثل الاول، ضل اسأل الله لا يشغل بال، وديك منك مرسال، اسأل اسأل. الله. أنا ما بدي تجي وتروح وتقلي مشغول، جبتك اليوم على الجديد لا تعميك بيض. انا شايفه انقلبت القصص تماما، بدل ما الشامي يطبخ الشيف انطوان صار بغني. يلا. ايوه لا التحريك التحريك يا شيف انطوان كيف اقولك؟ ما حسيت في شيء غلط. مش ظابطة. مش ظابطة، شفت تحريكي ايه؟ مش ظابطة. انا بقول لك انتم كيف تعملوا. عيونه إيه عم إيه يرقصوا عيونه. ايه هيك بنعملها. ايوه زقفه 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 كبير. ايه زقفوا له. okay انت نزلهم. لا لا علي الطلاق انت. طلاق مين؟ ما بعرف بس تجي. بس تجي. نزلني هون. بتحب السمنة او الزيت اطيب للبيض برايك؟ هلا اطيب هو يا السمنة او الزبدة، انا صريح. انا صراحة مع السمنة. إيه؟ مين بيصوت مع السمنة؟ كلنا مع السمنة. انا كلنا مع السمنة. ايه انا مع الزبدة او زيت. ليك عم بتسمعوا على البيض، عم بتسمعوا على البيض، عم بيقول لكم شيء البيض دخلك؟ في روح. في روح. في روح. كرمال هيك مش عم ينقلب رح على نبعث له الصليب الاحمر ياخده. شامي انت بتطبخ؟ ايه. ايه شو اطيب اكل بتعمله؟ انا اطيب اكله بتطلع معي المقلوبة السورية. طب فيك تشرحها للشيف انطوان إيه، تيقيمك؟ شو كيف بتعملها؟ ايه بعيوني. يلا سهلة. كيف؟ اول شيء بنحط بنقلي الباذنجان. نعم. وبعد ما نقلي الباذنجان ونحطهم على جنب بنروح بنجيب مكعبين ماجي، طبعا او ثلاثة حسب حجم قديش هن الباذنجانات. نعم. okay. بعدين بنحطهم مع بعض بمقلايه ثانية وبنحط لهم مي على قد ميات الرز. يعني نعم. اذا انا حاطط 3 كاسات رز بحط 3 كاسات مي. للباذنجانات، بحطهم مع الماجي، بعدين باخذ الصوص تبعهم بفضيهم وبحط الباذنجان على جنب، وبحط الصوص تبع الباذنجان بطبخ فيه الرز. حلو. بس ما حطيت لحمه مع الرز. شيف شو الوضع؟ انا ضعت شيف، هذه شو اللي عم بيطبخها؟ مش ما خاصة بالمقلوب. بس رز هي مقلوبة بس مش المقلوبة. رز وباذنجان. رز وباذنجان. الباذنجان فيها لحمه. لا بنقلي اللحمة وبنقلي اللوز. خلص استرنا الشامي، استرنا الشامي بقى. طب بتذكر انا بطبخ، انا بطبخ، استرنا بقى بهالقصه. هلا القصة مش بالبيض، بدنا نقلب هالبيض. بدي اقلبه البيض. ايه اكيد، هيدي المعلميه. لزق معه. لا لا لزق معه. لا لزق معي. لا هيك بترضوا؟ شوف هلا كمان هلا اذا ما قلب معي بيقول انت ما قلبته، بس ما هو ملزق معك. ليكو تعال صور. ليك ليك عم بيفسر عليك. ما تصدقوه، لا ما نصدقوه، اكيد ما بنصدقه. الشيف انطوان انت لزق معه. شيف ما بصير هالموضوع، ما تصدقوه، ما نصدقه. شوفوا كيف نقلبها، شوفوا من هون شوي. فكيتها بايدك هلا انت. شو ايدي موجودة لك؟ لا تتفرج بس علي انت وسلم عليك. يلا لا تفك البيضة. صح. عيط عليه، بده عيط عيط، مواليد سنة 2000 هيدا. هلا جاد اعطيني الصحن بعيوني. يا ابني ربه ما اهضم. نعملها هاي. ايه ايه بدنا نرجعه والشامي يعملها شيف. سلمي لي علينا الشامي. يي بالمطبخ، بالمطبخ بس يكون في الشيف انطوان ما في شامي. يو هي قوية، هي قوية، هي قوية. تفضلوا معي. اما بالغنى وقت اللي بيغني الشامي الشيف انطوان مش موجود. ايه انا صريح. بس ما فيها ملح. طيب فينا لو سمحتوا يا شباب، ليكوا هونيك حط لكم بدنا نذوق. بلا ملح. الو الو، فيكم تتفضلوا، جيبوا معكم تعال، جيبوا معكم تعال. بس ما فيها ملح. جيب البيض معك تعال، جوعتوا للضيف عم والله انا جوعتوا الضيوف. جوعتوا جوعتوا الضيوف. جيبوا اول شيء بتخبر، اول شيء ما خلص عملنا لك اياها بلا ملح. انا خبرتني الوالدة انه ما بيسوى لك الملح. لا بس ايه، بس صراحة شكلها بتشهي الحقيقة. ثاني شيء قلت بتلزق. لا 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 طيبة، نساها شو قلت، بتشهي طيبة. ايه طيبة او لا؟ بتشهي بطل ياكل. طيبة او لا؟ بس عن جد شكلها بشهي. يسلموا ايديك شيف. بس بلا ملح صراحة. بس انا شفت رح هونيك هو اللي طبخ وغنى وانت بس مشي. هو صلى لي مشان ما تلزق، ولا هو كان ولا كانت لزقت اكيد. بينك وبين نفسك عم تقول ان شاء الله تلزق معه. طيب بدنا نلعب. طيب شيف.